بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم منى من ترند في الخمسينة بكوبايتين دقيق، واشتغلت في الخلاط كمان، عملت 20 قطعة جاتوه. تعالوا نخش على الفيديو ونشوف عملناها ازاي. مفيش حاجة صعبة خالص، وان شاء الله المقادير كلها تكون موجودة في كل بيت. في البداية نقول بسم الله الرحمن الرحيم. عندي كوباية زيت، كوباية سكر، كوباية لبن، نص كوباية كاكاو، كوبايتين دقيق، 4 بيضات، فانيليا، بيكنج باودر. حطيت البيكنج باودر مع رشة الملح على دقيق، قلبتهم كده وركنتهم على جنب. في الخلاط احط اللبن والزيت والسكر، وهنحط نص كوباية كاكاو، وهنضربهم مع بعض. بص الصوص بقى تقيل ازاي، تقيل جدا بس طلع تحفة جدا. هنشيل منه كوباية على جنب كده عشان نزين بيه الجاتو بعد ما نخلص. بصوا انا عملت مقدارين، يعني زودت دلوقتي نص كوبايه سكر، نص كوبايه لبن، نص كوبايه زيت، عشان انا الصينيه عندي كبيره فعايزه مقدار كبير شويه. المفروض تحطي من كل حاجه كوبايه واحده وتحطي كوبايتين بس انا زودت المقدار. تمام، هضربهم كويس جدا في الخلاط، هحطهم في بوله وابتدي اشتغل فيهم. هاخد من الدقيق معلقه معلقه واقلب كده لحد ما اخلص الكميه كلها. عندي صينيه متبطنه، عملتها بالزيت وبعد كده دهنتها بالزيت. حطيت ورقه كراسه، ما كانش عندي ورق زبده بصراحه، حطيت ورقه كراسه بس اهم حاجه عشان العجينه ما تلزقش في الصينيه. هفضي الخليط، بص ناعم وحلو ازاي. احطه في الفرن على درجه حراره 180. مش هياخد اقل يعني تلت ساعه وخمس دقايق كده، ما خدش كتير في الفرن لان السمك بتاعه مش عالي. بس ده عملتهم بالخله كده عشان الكيكه ما تقبش معايا. هنا خلاص الكيكه استوت الحمد لله. شلت الورقه كده اتشال بسهوله. السمك عندي رفيع بس انا حبيت افتحها من النص عشان عايزه احشيها كريمه. لكن انت ممكن زي ما هي كده السمك بتاعها تحطي الصوص كده وخلاص. بس انا حابه احط كريمه، كان عندي شويه كريمه كده وحبيت احشيها من النص بالكريمه. عندي شربات خفيف حطيت بقيت اسقي بيه الكيكه، وحشيت كريمه من النص. انت وذوقك عايزه تحشي احشي براحتك خالص، بس انا كان عندي كريمه حشيتها. احط الطبقه التانية اسقيها برضو من الشربات. بعد كده هفضي عليها الصوص اللي انا شلته على جنب. طالع تحفه وتقيل وجميل جدا جدا بصراحه. جلسيه كويس جدا. بصي ما تغلطيش غلطتي، انا انا كانت الكيكه يعني الكيكه لسه سخنه وقطعتها. لا انت سيبيها في التلاجة بس شويه، بتاع نص ساعه كده ولا حاجه، وابتدي قطعيها. اوعي تغلطي الغلطه اللي انا غلطتها، انا كنت مش عارفه مستعجله على ايه يعني. المهم خلصت التقطيع وابتديت ازوقها. التزيين ده بقى بتاعك انت يعني زي ما انت حابه. انا كان عندي شويه بقى كريسبي وشويه كريمه في التلاجة، فابتديت ازينها من فوق، ادت منظر حلو جدا. وحاجة سهلة وبسيطة ان شاء الله تكون المقادير كلها موجودة في البيت. يعني كلهم 4 بيضات، او عايز تعملي مقدار قليل حط بيضتين، كوباية سكر، كوباية لبن، كوباية زيت، هتعملي 12 قطعة. فحاجة حلوة تنفع حلوة قوي في الجو البرد ده، وندفي ولادك كده ويتسلوا ويفرحوا. ان شاء الله الفيديو بتاعنا يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو تدعمونا بلايك شير سبسكرايب للقناة. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع الف سلامة. يا ريت ما تنسوش اللايك يا جماعة من فضلكم.